السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مجددا في ليكزارسيس نيميرو من الدرس ديال بويسونس دان نومبر غولاتيف. في هاد ليكزارسيس هذا طلبوا منا باش نحسبوا هاد لي بويسونس. دونك قبل ما نحسبوهم نذكروا بالقاعدة باش كنحسبوا اون بويسونس. دونك عندنا ا بويسونس 5 ناخذ مثلا بلاصة ان ناخذوها كتساوي 5. دونك ا بويسونس 5 ايكال a fois A fois A fois A fois A. Ça veut dire le produit de 5 facteur A. Le produit de 5 facteur A. Bien. هنا عندنا دي كا particulier. عندك هنا A puissance 1 A puissance 1 égale A. إلا كان عندنا A puissance 1 كنكتبو A. صافي. هنا عندنا A puissance 0 par convention égale 1. 1 puissance 0 égale 1. إلا لقيتو A puissance ديالها أو l'exposant ديالها هو 0 كنكتبو 1. ولكن هادشي بواحد الشرط سي A ديفيرون دو 0. إلا كان هاد A هذا كيخالف الصفر. أما إلا لقينا 0 إلا خدينا مثلا A كتساوي 0 0 puissance 0 ما كتساويش 1. هاديك القيمة هاديك 0 puissance 0 n'a pas de sens de lo mathématique. ما عندهاش قيمة في الرياضيات. صافي. إذا نمشيو دابا نجاوبو على هاد لي بويسونس. كيف كتلاحظوا معايا هنا عندنا هنا موان 4 أو كاري. موان 4 أو كاري. دونك اش كنقول موان 4 لو تو أو كاري. دونك شنو غندير هي شنو موان 4 multiplié par moins 4. Donc, chaque série. D'abord ici, moins multiplié par moins, ça donne plus. 4 multiplié par 4, ça donne 16. Bien. Je vais le deuxième exemple. Donc, le deuxième exemple, je vais vous faire moins 4 au carré. Moins 4 au carré. Donc, le moins, c'est وفاش كنطق تنقول 4 او كاري ماشي بحال هادي هنا كنقولوا موان 4 او كاري. موان 4 او كاري اما انا قلت موان 4 او كاري. دونك هاد لو كاري هذا كاين غير على هاد 4 ما كاينش على هاد موان. هاد لو كاري هذا كاين غير في 4. صافي. دونك غادي نكتب موان اللي كاينه هنا موان. دونك هنا 4 او كاري. شنو هي 4 او كاري؟ هي 4 4 au carré, il y a 4 multiplié par 4. Ou 4 multiplié par 4, combien? Il y a 16. Voilà qui نكتب le moins. Moins 16. Donc là, هذه ماشي بحال هذه. Donc إلا كان عندنا moins entre parenthèses اللي كاين l'exposant فوق منها ديك الساعة كنديرو moins 4 fois moins 4 كيعطينا plus 16. ولكن إلا كانت عندنا moins ما كايناش اونتر بارونتيز. دونك هاد ليكسبوزون راه كاين غير على هاد لاباز. هذا لاباز ديالو هو 4 وهذا صافي. اما هاد موان لا. صافي. دونك كنكتب موان وكندير 4 او كاري هي 4 فوا 4 سا دون موان 16. دونك هنا عطاتنا موان 16 وهنا عطاتنا بلس 16. صافي. نجيو هنا موان 4 على بويسونس 0 موان 4 على بويسونس 0. عندنا هنا قالك ا على بويسونس 0 كتفادون واخا يكون هاد ا بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك شنو يعطينا هنا مزيان. هنا بحال كيف قلنا هنا. دونك عندك هنا موان 4 بويسونس 0 موان 4 بويسونس 0. دونك هاد بويسونس 0 غير على 4 اكسبوزون غير ديال 4. هاد موان لا هادي موان بوحدها. صافي. دونك هنا عندنا 4 بويسونس 0 وكاين قدامها موان. دونك غنكتب هاد موان و 4 بويسونس 0 سا دون 1. قاعدة كتقولها. دونك هادي عطينا موان 1. دونك عاوتاني هنا كاين ديفيرون. شتي. نمشيو دابا لهاد المثال هذا. عندنا هنا موان 5. شوف كيفاش كنقرا موان 5 او كوب. موان 5 او كوب حيتاش قلنا موان 5 بويسونس 3 هي إلا كانت 3 ولا 2. هنا إلا كانت 2 كنقولو موان 4 au carré. ou la كانت هنا 3 كنقولو موان 5 au cube.
شوف موان 5 او كوب، دونك هاد 3 هاد بويسونس 3 شاده هاد كامله، شاده 5 مع موان ديالها. دونك شنو غنكتب؟ غادي ندير هي موان 5 multiplié par moins 5 multiplié par moins 5. مزيان. دابا نمشي للريغل دي سين. moins multiplié par moins هي plus multiplié par moins هي moins. مزيان. 5 fois 5 25. 25 fois 5 هي 120 25. مزيان. نجي دابا لهنا، عندنا هنا موان بوحدها موان 5 او كوب. عندنا 5 او كوب ماشي موان 5 او كوب. هاد موان راه غير بوحدها، شوف هاد موان هي، ولكن هنا 5 او كوب. 5 او كوب، دونك شنو غندير؟ 5 فوا 5 فوا 5. 5 فوا 5 فوا 5. دونك هنا تبقى عندي موان 5 فوا 5 25. 25 فوا 5 هي 125. مزيان. نجي هنا، عندي هنا moins 5 puissance 1 moins 5 puissance 1 moins 5 كلها puissance 1. دونك شنو يبقى؟ هي موان 5. بحال هذا هو a puissance 1. a puissance 1 هي a. صافي. مزيان. دابا هنا شوف عندي موان بوحدها و 5 puissance 1. هادي 5 puissance 1. دونك شنو عيطينا؟ 5 puissance 1 هي 5. صافي. دونك هاكا كيفاش كنجيبو عليها بحال هاد لي بويسون الا كان فيهم في لاباز ديالهم لي سين. قبل ما نسالي هاد الفيديو هذا غادي نعطيكم واحد الملاحظه. الا شوف الا لاحظتوا هنا فاش يكون عندنا هنا ليكسبوزون بير، شتي عندنا 2 سي ان نومبر بير و 0 سي ان نومبر بير. دونك الا كان ليكسبوزون بير هادو تيكونوا ديفيرون. شوف الا كانت عندنا في لاباز عندنا نيجاتيف و ليكسبوزون بير كتخرج بوزيتيف، ولا هنايا كيخرج نيجاتيف. ما تيكونش بحال الا كانوا هادو مختلفين. الا كان عندنا لو سين موان في داخل لاباز ولا كان عندنا لو سين موان في خارج لاباز، دونك كيخرجوا ديفيرون. هادو الا كان عندنا ليكسبوزون بير. وهنا الا كان عندنا ليكسبوزون ان بير تيخرجوا بحال شتو تيخرجوا بحال سواء كان لو سين موان في داخل لاباز اولا كان لو سين موان في خارج ديال لاباز، تيكونوا بحال شتو. صافي. اذا نتلاقاو في ليكزرسيس نيميرو 3.